الإيثيريوم هل هيواصل ارتفاعه وتحقيق قمم جديدة ولا قمة 2021 كانت القمة الأكبر ليه؟ إمتى التحديث المتوقع للإيثيريوم إيث 2.0 وإيه تأثير التحديث على سعر الإيثيريوم وإيه سر تعويذة الإيثيريوم المعروفة ب Merge Surge Verge Splurge. مع اقتراب تحديث الإيثيريوم هنجاوب على كل الأسئلة دي مع بعض. ولو انت اول مره تتابعني انا دكتور شريف ابو رحاب من دكتور تريدنج اكاديمي، وهدفي اساعدك تفهم سوق الكريبتو على اسس علميه صحيحه وبطريقه سهله، والاهم بطريقه مبسطه. لو حابب تكون معايا في هذه الرحله تقدر تعمل سبسكرايب وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان تكون اول واحد يشوف الفيديوهات. هتلاقي تحت في التايم ستامبس المواضيع اللي بنتكلم فيها عن الفيديو ده لو حضرتك حابب تشوف موضوع معين لو وقتك ما يسمحش، ولكن انصحك تشوف الفيديو كله. اوعدك هتستفيد منه وهتطلع منه بمعلومات جديدة ما كنتش تعرفها قبل كده. هو ليه مطوري الشبكة عايزين يحدثوا الإيثيريوم؟ وعشان نجاوب على السؤال دوت مهم نفهم بعض النقاط المهمة في الإيثيريوم. الإيثيريوم حاليا بيعمل على شبكة بروف اوف وورك، بمعنى ان المسؤول عن الكونفirmation للترانزاكشنز او تأكيد التحويلات على الشبكة هي الماينرز. وللأسف الماينرز ليها قدرة معينة أو قدرة محدودة على عدد معين من الترانزاكشنز، ده بالإضافة إنها بتستهلك طاقة كبيرة جدا. ومع زيادة التطبيقات اللي مبنية على شبكة الإيثيريوم ده زود الطلب كتير جدا على شبكة الإيثيريوم وزود الطلب على التحويلات على شبكة الإيثيريوم. وزي ما اتكلمنا قلنا إن الماينرز ليها قدرة محدودة على عدد معين من التحويلات، ده خلق ما يعرف بالكونجيشن او الاختناق على شبكة الايثيريوم، واللي زود الجاز فيز بطريقة كبيرة جدا. ويعني حضرتك كنت ممكن عشان تعمل عملية واحدة تدفع تقريبا $400 جاز فيز، ده بالاضافة ايضا لطول مدة الترانزاكشنز واللي كانت ممكن توصل لساعات. وعشان كده ظهرت بعض شبكات اللاير 1 الاخرى اللي حاولت تستغل هذه الثغرة في الايثيريوم، واللي كانت بتعرف باللاير 1 ايثيريوم كيلرز زي مثلا السولانا وافاكس. خلينا نتكلم عن مراحل تحديث شبكة الايثيريوم، لان للاسف مش كل مراحل التحديث انت متوقع فيها زيادة الترانزاكشنز وان الجاز فيز تكون قليلة، وهنتكلم بالتفصيل عن كل مرحلة من هذه المراحل. تحديث الايثيريوم او ما يعرف بالايثيريوم 2.0 هو انتقال شبكة الايثيريوم من البروف اوف وورك الى البروف اوف ستيك. وبدأ التحديث الفعلي على شبكة الايثيريوم في 2020 لما مطوري الايثيريوم اطلقوا ما يعرف بالبيكون تشين. والبيكون تشين تعتبر هي الفيز زيرو في مرحلة تحديث الايثيريوم، وتعتبر البلوك المبدئي في سلسلة البروف اوف ستيك للايثيريوم، ووظيفتها ان هي تنظم الشبكة بطريقة مبدئية وتنظم عمل الفاليديتورز اللي هيكونوا موجودين على الشبكة. نيجي بقى للمرحلة الثانية او فيز 1 واللي كلنا مستنيينها في 15 سبتمبر القادم، او ما يعرف باسم الميرج. وكلمة ميرج معناها اندماج، والاندماج هنا هيحصل ما بين الايثيريوم مين نت او الشبكة الرئيسية للايثيريوم اللي موجودة حاليا على البروف اوف وورك مع البيكون تشين اللي اتكلمنا ان هي النواة الاولية لتحديث الايثيريوم. وبكده هتكون نهاية عهد البروف اوف وورك على الايثيريوم وانتقال المعدنين على شبكة الايثيريوم الى ما يعرف بالفاليديتورز، واللي بيتطلب ستيكينج ل 32 قطعة من الايثيريوم. وللاسف اول مرحلة من مراحل تطوير الايثيريوم الميرج اللي كلنا منتظرينها في 15 سبتمبر مش هتكون قادرة على زيادة سرعة التحويلات او زيادة عدد التحويلات او ان هي تقلل الجاز فيز، ولكن اللي هيكون قادر على كده هو الفيز اللي بعدها او ما يعرف بالشاردنج فيز او السيرج. والتحديث ده هدفه زيادة قابلية شبكة الايثيريوم على التوسع وزيادة القدرة لشبكة الايثيريوم. وطريقة عملها هي توزيع الشبكة الرئيسية للإيثيريوم إلى 64 شبكة تحتها أو ما يعرفوا باسم الشاردز أو الشظايا. وهدفها زي ما قلنا هي تسهيل عملية التحويلات عن طريق زيادة سرعة الشبكة وإن هي تقلل الكونجيشن والجاز فيز
على الشبكه، وهدفها ايضا ان هي تقلل الهاردوير المستخدم في تعدين الاثيريوم. التاريخ المتوقع لهذا التحديث هو 2023. امتى بالظبط لسه مش عارفين، لما نشوف الاول مرحله الميرج هتمر على خير وهنوصل فيها لايه. وخلينا نقول ان خطوه السيرج او الشاردنج هي خطوه مهمه جدا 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 عشان نقدر نشوف تحسن ملحوظ في شبكه الاثيريوم من حيث عدد التحويلات ومن حيث ان الجاز فيز تقل. ونخلي بالنا ان طول الفتره ديت ممكن يدي شبكات اخرى منافسه القابليه ان هي تطور ايضا من نفسها. بعد كده هيجي مراحل اخرى لتطوير الشبكه وهي الفيرج والسبلورج، وهدفهم هو التحسين المستمر للشبكه واضافه تعديلات عليها بما يتناسب مع قوه الشبكه وقتها. وبكده نقدر نلخص مميزات تحديث الاثيريوم في 4 نقط رئيسية. أول حاجة وهي تقليل استخدام الطاقة، بما يعني أن تعدين الاثيريوم بعد كده هيكون صديق للبيئة، وطبعا ده توجه عالمي مؤخرا، وبقينا نشوف مؤسسات كتير مش قادرة تستثمر في بعض العملات اللي بتعتمد على البروف فورك، لذلك فدي نقطة جيدة في صالح الاثيريوم. تاني حاجة وهي قابلية التطوير هتزيد جدا مع التحديث القادم للاثيريوم، ولكن غالبا هتتأخر لفيز 2 اللي هي زي ما قلنا الشاردنج. تالت حاجة وهي زيادة معدلات الأمان على شبكة الاثيريوم. ورابع نقطة اللي اتكلمنا فيها وهي ان الجاز فيز هتبقى قليلة والكونجيشن على شبكة الاثيريوم هيبقى قليل وسرعة التحويلات هتكون أسرع بكتير. في نقطة مهمة لازم حضرتك تاخد بالك منها، وهي ان لما يتم انتقال شبكة الاثيريوم من البروف فورك إلى البروف اوف ستيك في خطوة الميرج، ساعتها هيبقى الستيكرز او الاثيريوم ستيكرز اللي عاملين ستيكنج للاثيريوم بتاعهم على شبكه البيكون تشين هيبقى عندهم المقدره ان هم يسحبوا عملتهم. وهنا لازم نسال سؤال مهم جدا، هل لما يحصل الميرج على الاثيريوم الستيكرز هيقدروا يبيعوا عملتهم ويبيعوا الاثيريوم ويحصل ضمب كبير على الاثيريوم؟ وعشان نجاوب على السؤال دوت هنستعين بمثل مصري شهير، وهو ان دخول الحمام مش زي خروجه. هنا برضو دخول الستيكنج على الاثيريوم مش زي الخروج منه. ازاي؟ تعالوا نشوف مع بعض. مطوري شبكة الاثيريوم عملوا حسابهم على هذه الجزئية، وعشان ما يحصلش ضمب قوي على الاثيريوم عملوا حركة ذكية جدا، وهي ان ما ينفعش اكتر من 4 فاليديتورز يخرجوا بره شبكة الاثيريوم، يعني يقدروا يسحبوا الاثيريوم بتاعهم ويبيعوه لكل اي بوك اللي هو تقريبا كل 6.4 دقيقة. وبحسبة بسيطة كده هسيبها لحضراتكم دلوقتي على الشاشة تقدر تقراها. ده معناه ان ما ينفعش اكتر من 27% من الفاليديتورز اللي على شبكة الاثيريوم يقدروا يخرجوا في اليوم الواحد. وده طبعا بفرض ان عدد الاثيريوم ستيكرز اللي موجودين على الشبكة ثابت ما بيتغيرش، بل بالعكس ده مفترض ان عدد الاثيريوم ستيكرز اللي موجودين على شبكة الاثيريوم هيزيدوا مع حصول الميرج. وده هيخلق حالة مهمة جدا ما بين العرض والطلب. هنلاقي ان الاثيريوم ستيكرز بيزيدوا والاثيريوم اللي بيحصل له ويزدرول من الشبكة بيقل، وده طبعا هيزود سعر الاثيريوم بقوة. ودلوقتي بعد ما فهمنا ايه هو تحديث الاثيريوم وايه هي الخطوات بتاعته وايه مميزاته، خلينا دلوقتي ناخد السيناريوهات اللي متاحة على سعر الاثيريوم. هل سعر الاثيريوم ممكن يصعد مع التحديث ولا يهبط؟ وعشان نجاوب على السؤال دوت فاحنا عندنا هنا سيناريوهين، سيناريو للصعود وسيناريو للهبوط. كل سيناريو فيهم هنتكلم فيه عن نقطتين عشان نوضحهم. اول حاجة وهو سيناريو الصعود للاثيريوم بعد حدوث الميرج، وهو ان فرضيه زياده عدد الاثيريوم اللي هيحصل له ستيكنج بعد الميرج ده بيقول ان السيركيوليتنج اثيريوم هيقل، وده معناه ان العرض المتاح على عملات الاثيريوم هيقل وبالتالي سعر العمله هيزيد. تاني فرضيه وهي ان سعر الاثيريوم 2 توكنز اللي هو الستيكد اثيريوم كمان هيزيد. طيب تعالوا عشان نفهم الجزئيه ديت نروح على الشاشه ونشرح ازاي سعر الستيكد ايثيريوم هيأثر على سعر الايثيريوم، وبالتالي سعر الايثيريوم ايضا هيأثر على سعر الستيكد ايثيريوم، او فيما يعرف بنظرية لف بينا يا دنيا. بعد حدوث الميرج وزي ما متوقع زيادة سعر الايثيريوم 2 توكنز اللي هو الستيكد ايثيريوم، ده هيزود الطلب على الايث 2، ولما يزيد الطلب على الايث 2 فبالتالي هيزيد الاثيريوم ستيكينج، لان ناس كتير عايزه تحصل على الايث 2، والطريقه الوحيده ان هم يحصلوا على الايث 2 ان هم يعملوا ستيكينج للاثيريوم. طيب ده هيقلل عدد المعروض او عدد السيركيوليشن للاثيريوم، وبالتالي لما يقل عدد السيركيوليشن في الاثيريوم هيقلل عدد العملات المعروضه للبيع
للإثيريوم، وده بطبيعة الحال هيزود سعر الإثيريوم، ولما يزيد سعر الإثيريوم فبالتالي هيزيد سعر الإيستو أو الستيكد إثيريوم، وهكذا نستمر في دائرة لا نهائية. تاني سيناريو معانا وهو سيناريو الهبوط بعد حدوث الميرج، وده هنتكلم فيه في نقطتين. اول نقطة وهي ان الاثيريوم ستيكرز اللي موجودين على شبكة الاثيريوم بقالهم تقريبا من سنة الى سنتين عاملين ستيكينج للاثيريوم بدون اي ربح، فهل لما يحصل ميرج للاثيريوم هيقدروا يسحبوا الاثيريوم بتاعهم ويبيعوه عشان يحققوا بعض الارباح؟ والنقطة ديت اتكلمنا فيها وشرحناها وقلنا ان مطوري شبكة الاثيريوم عملوا ليميت لمقدار الفاليديتورز اللي يقدروا يغادروا من الشبكة يوميا عشان يحجموا هذه الجزئية وما يحصلش ضمب على الاثيريوم. تاني نقطة وهي ان يحصل فشل كامل للدمج ما بين البيكون تشين والاثيريوم مين نت، وده صراحة شيء مستبعد بعد كمية الاختبارات اللي بتتم على شبكة الإثيريوم حاليا وبعد الوقت الطويل اللي أخدوه عشان يختبروا الشبكة، ولكن طبعا مفيش مستحيل في أسواق المال. بكده نكون اتكلمنا عن كل جوانب تحديث الإثيريوم، فاضل حاجة واحدة بس مهمة ألا وهي تحليل شارت الإثيريوم. تعالوا برضو مع بعض ونحلل شارت الإثيريوم مع بعض ونشوف ايه الاسعار اللي متوقع الاثيريوم يوصل لها وايه الاسعار اللي متوقع الاثيريوم يرتد منها. ولو رحنا هنا على شارت الاثيريوم هنلاقي ان الاثيريوم حصل صعود قوي من منطقة ال 880 دولار، والصعود دوت كان صعود جيد جدا، وحاليا انا بنتظر الاثيريوم يحصل عليه تصحيح قوي عشان نقدر ندخل عليه مرة تانية. عندنا مناطق مهمة على الإثيريوم وهي منطقة ال 1400 دولار ومنطقة ال 1200 دولار. المناطق ديت مناطق رقمية قوية، لذلك أنا هنتظر منها برايس أكشن معين عشان أبتدي أدخل شراء على عملة الإثيريوم، وهتكون أهداف بعيدة بأمر الله. بكده أكون خلصت حلقة النهاردة. لو حضراتكم عندكم أي أسئلة فيما يتعلق بالميرج القادم للإثيريوم أو بتحديث الإثيريوم سيبوها لي تحت في التعليقات وبأمر الله نرد عليها كلها. وفي فيديو مهم جدا حضراتكم تشوفوه وهو أفضل 3 عملات هتتأثر بتحديث الإثيريوم القادم، هيظهر قدامكم دلوقتي على الشاشة. ما تنساش تشترك في لينك النيوز بيبر الخاص بالأكاديمية عشان يوصلك جميع الأخبار والتحليلات الخاصة بسوق العملات الرقمية. ولو حابب تشترك في قناة التوصيات تقدر تتواصل معايا على الخاص، هتلاقي لينكات التواصل موجودة تحت في الديسكريبشن. وكالعادة ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة وتفعل زر الجرس وتكتب كومنت حلو زيك وتعمل لايك على الفيديو ده. أحبكم في الله، دمتم دائما محبين للعلم باحثين عنه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.